مرحبا بكم جميعا. مبروك للجزائر، تحصلت على المرتبة الأولى في اليونسكو. مبروك للجزائر، مبروك للشعب الجزائري. شكرا جزيلا للجالية الجزائرية اللي ديما واقفة مع بلدها الجزائر. شكرا للشعب الجزائري داخل الوطن اللي ساهم ودعم أيضا ويدافع على التراث والهوية الجزائرية. شكرا لكم فردا فردا. مرة أخرى، وزارة الثقافة، الأحداث عندها يومين من اللي صرات. هي اليوم وزيرة الثقافة نزلت منشور على حسابها في الفيسبوك، تقدروا تدخلوا وتشوفوا. دارت منشور تقول لك نستنكر الأحداث. نقولوا لها يا الوزيرة، صح النوم، نهضروا معاك انت كوزيرة والإدارة معاك، يعني الإدارة اللي تابعة وزارة الثقافة، راكم كنتوا غايبين غياب تام. يعني اليوم عادة كي درنا العرس وكلينا وشطحنا وسيقنا، انت اليوم نزلتي منشور. سبحان الله، انت est-ce que راكي ماشية معانا ولا راكي ماشية ورانا؟ كيفاه الشعب كامل avancé مقدم وانتم اليوم عادة تنزلوا لنا منشور؟ لا علينا، المهم لا علينا. حنا المسؤول الفاشل نقولوا له انت فاشل، يعني كي ننتقدوك والنقد البنا. انا شخصيا انت ما نعرفك، بصح في العمل تاعك في الوزارة ثقافة لازم يكون واحد صلب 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 صلب. تنجم تكوني تفشلي في وزارة الثقافة وتنجحي في مجال اخر. حنا ما عندنا ما نقولوا فيك، انسانه متعلمه، قريت CV تاعك ما شاء الله، ما عندي ما نقول فيك. بصح بالك في مجال الثقافة، في وزارة الثقافة فشلتي، تنجمي تنجحي في مجال اخر، هذه ما فيهاش عيب. حنا نصلحوا من الاخطاء نتاعنا. حنا تسمى كي قاعدين ننتقدوا والنقد البناء، ماش ننتقدوا خاطر مهما نحبوكمش، لا لا، مهما الشيء اللي يصرى تقعدوا ولاد بلادنا. بصح راكم فاشلين، راكم فاشلين، ما تعرفوش تسوقوا، راكم تسكتوا حتى تشوفوا الشعب ناض والجاليه ناضت وفي حاجة تخير، في حاجة من اجل الجزائر. وين انتم تجيونا retard، يعني الشعب عاد ديما سابقكم. لا علينا. مرة أخرى مبروك للجزائر، مبروك للجزائر، مبروك للجزائر. الجزائر في الواقع والعياشي في المواقع. اقعدوا سرقوا، اقعدوا ديروا copier-coller على الجزائريين، عيشوا بتراثنا. الجزائر عدت بمرحلة صعبة في العشرية السوداء، كنا لاتيين مع المشاكل الداخلية تاعنا، انتم كنتوا تنهبوا وتسرقوا في الاشياء تاعنا. الجزائر كيف طن عاود récupérer.